مساء الخير يا ابني. مساء النور. دكتور مهند موجود؟ دكتور مهند وائل مازن. ايوه. باسم مين؟ مستر شيكو. مستر شيكو؟ ايوه. نايت كلابات فرنسا ودلع ايطاليا؟ ايوه يا ابني. اؤمر يا فندم اؤمر. كام الحجز؟ العيادة كلها تحت امرك يا فندم. كام يا ابني الحجز؟ يا مستر شيكو 300 جنيه بس. بس دول خلي بالك. كتير كتير يا مستر. مش كتير. اتفضل اتفضل يا مستر. كده يا بابي كده ينفع تعمل فيا العملة دي؟ لغاية دلوقتي ما ترنش عليا؟ ينفع؟ ايه يا ماما في ايه؟ لا ابدا يا انكل مفيش حاجة خالص. لا بس براحه كده وبلاش توتر وبراحه كده واحكي لي وشوفي. لا ابدا مفيش. امال في ايه؟ انا ابدا برن على بابي ما بيردش عليا لغاية دلوقتي. تمام. آه، قولي اللي انت عندك عايز ايه؟ قولي اللي انت بس عايز يا عمو انا قاعده في المدينه بتاعت الطلبه اللي هناك دي. تمام. ومفروض ان انا مسافره ومروحه وبابي لغايه دلوقتي ما رنش عليا ومش عارفه اعمل ايه. المفروض ان هو طيب اوصلك بالعربيه بتاعتي ولا؟ لا يس طيب. استحاله ما اقدرش. مش ده بابي يقطع رقبتي. خلاص اوكي ما اقدرش. خلاص بصي انا هديكي بصي بصي لا فلوس لا خالص. لا استحاله. امسكي بس طيب خلاص. بصي انا ممكن تديني رقمك احولهم لك. مفيش مشكله يعني. تمام رقم اهو وتعالي لي المكتب واللي انت عايزاه كله انا هعمله لك. لا انا هحولهم لك على فودافون وخلاص يعني. خلاص. انا هاجي لك المكتب اعمل ايه اصلا؟ مفيش مشاكل تعالي لي المكتب بس واللي انت عايزاه كله هتاخده. تمام اوكي؟ اسم حضرتك ايه بقى؟ انا اسمي شمس. شمس؟ خلاص اوكي تمام يا شمس تعالي لي المكتب واللي انت عايزاه كله تحت امرك. تمام؟ ميرسي كده يا انكل. ميرسي خالص. جود باي. جود باي. مستر شيكو حضرتك ده رقم. احتجت اي حاجه حضرتك في اي وقت اي حاجه انا من ايد حضرتك دي لايد حضرتك دي ما عليك. طلع بطاقه طلع رخصه طلع روحي تطلع عيني. تحت امرك يا شيكو بيه تحت امرك. عجبني قوي يا ولد. احتاجك انا قريب معايا. شكرا لحضرتك. هات الواد بقى. بقول لك ايه العماره دي فيها حته باشا ما اقولكش باشا يا واد. والله العظيم ما يغركش المنظر ده. لا بص ولا مؤاخذه كده اقرع شويه ماشي. لا هو مش اقرع شويه هو منور خالص وجدت كده يا واد وبان عليه العز. العماره دي يا واد لسه واخده منه 200 جنيه. ايدك ياض بدل ما خلعت وحشك. بقول لك انت خش عليه بالمسكنه بقى مش هتحسب من على قلبه طيب. تعالي معاه والنبي. لا خش عليه بالواد ده لسه فاكرني طالبه في الجامعه هنا يا ولد. نص طيب واروح. نص يا حالاتها. بقول لك انت تلبس هنا تلبس له وشوف بقى انت شطارتك خدت منه 200 جنيه. يا بنت اللعيبه والله لا البدو هنا للصبح. يلا بقى انا قاعد لك. صباح الفل على احلى لولو في الدنيا كلها. عامله ايه يا بنت؟ انا برضو بكاش. طب اسمعي مجهز لك حته دين اوردر حكايه يا لولو. هتعكشي فيه عكشه قد كده اهو. بس ما تنسيش اخوك الفقير داوود. هو ايه اللي مش فاضيه ده يا بنتي؟ طب شمس فين فينها دلوقتي؟ ما تعرفيش تلاقيني دماغك تجيبيها؟ هنمسك من وراها فلوس حلوه برضو يا لولو. طب خلاص بقى. يبقى هات الواد صاصا والبت شمس عشان يمسحوا العياد عشان انا زهقت غوري. يا حبيبي انت قاعد هنا ليه؟ لا ابدا بس يا بيه
اللوسته بتاعي طردني ومعيش فلوس اروح، وامي جعانه واخواتي جعانين في البيت ومش عارف. وانت ايه اللي قعدك هنا؟ لما هو طردك اللصه طردك، انت جيت قعدت هنا ليه؟ يا بيه بقول لك اخواتي جعانين في البيت يا بيه. تحسوا بينا يا ناس. نحس بيك يا ناس؟ وانت شحات يا باشا لا سمح الله الشحات ايه، بس انا بقول لك انا كنت شغال مع اللوسته بتاعي وطردني وانا مش عايز اروح، امي هتنفخني يا بيه واخواتي جعانين وهم جعانين وانا الوحيد اللي راجل في البيت. بس خلاص. 5 جنيه مش عاجبك؟ عجباني يا عم. يجي منك احسن مني. لو سمحت انا ليا اعاده كاش. يا فندم مسجل بياناتي. تمام. هو لو سمحت اعاده الكاش بتاخدوا فيها فلوس؟ طبعا 200 جنيه. ليه 200 جنيه؟ ليه؟ جيب مني. دكتور ادخل حضرتك الحاله؟ ده استاذ شيكو حضرتك. اتفضل يا استاذ. اتفضل. الدكتور في انتظار. شكرا. اتفضل يا فندم. كل يا قلب امك كل. يا دي النيله. نعم يا سلطان. ايه يا بنت شمس، انت قاعده هنا بتعملي ايه؟ شقيانه وتعبانه وطلعان عين اهلي طول النهار، اذا كان انا ولا الواد. سيبك من الكلام ده الاستاذ بقى نشتغل معاه وهاكلنا الشهد. تاكل بطاطس؟ لا انا عاوز اكل كافيار. كافيار من ايد الاستاذ بهاء. يا دي بهاء بتاعك ده بقول لك ايه، اطلع من نافوخ على طفحانه الدم طول النهار. بنت شمس اسمعي كلامي احنا عاوزين نطلع بقى شويه. زورت مش عارفه اطفح اللقمه، طفحانه الشويش هنا وطلعان عين امي طول النهار. اصل انت اساسا وش فار. امشي بس اسمعي كلامي واتفرجي هيحصل ايه. ده استاذ بهاء ده حاجه كبيره قوي. كبيره. حاجه كبيره. حسبي الله ونعم الوكيل. مساء الخير يا دكتور. اهلا، مساء النور. اهلا بحضرتك يا فندم. مستر شيكو. مظبوط يا فندم. اهلا وسهلا بحضرتك. اتفضل يا مستر شيكو، منور. انا مستر شيكو، صاحب اكبر سلسله نايت كلاب على مستوى فرنسا والاردن ولبنان ومصر. ما شاء الله ما شاء الله. صاحب اكبر شركات استثمار وجمعيات خيريه ومشاريع كتير جدا. ما شاء الله يا مستر شيكو، حضرتك حاجه كبيره جدا وقامه معروفه في البلد، وما شاء الله يعني الدنيا كلها بتتكلم عنك. بس غريبه شويه ان حضرتك يعني مستر شيكو المعروف على مستوى العالم كله يجي عياده الدكتور نفسي، ازاي؟ مستر شيكو اللي حضرتك والعالم كله شايفه كبير جدا، للاسف في نظر نفسه صغير جدا جدا. معقول؟ استاذن حضرتك عندك دونك. تمام موجود يا فندم، تحت امرك، اتفضل. شمس يا استاذ بهاء، يا ام العترة، انت ايه اللي جابك هنا؟ بقول لك يا ام العترة، انت تعرفي البنت اللي قاعده دي؟ شمس. انت مالكش دي شمس، دي شحاته ولسانها قد كده اهو بتتلفح بيه. شحاته متشرده وحالتها زي البلد. ايه ده؟ شحاته؟ وشها شحه كمان؟ بقول لك ايه؟ خلاص ابعتي لي بقى الاستاذ سلطان. استاذ مين؟ تعالى وانا اوديك له. مش هناكل اللقمه ونفتحها في ام اليوم منيل ده يا رب، فيه ايه مش عارفه. بيت شمس، يخرب بيت شمس على اليوم المنيل اللي اتولدت فيه. عايزه ايه عايزه ايه يا ام العتره؟ فيه ايه؟ انا هقوم من هنا واريحكم. بنت شمس، انت مالك ومال الراجل؟ انت نصبت عليه ولا في ايه؟ الراجل ده محترم مالكيش دعوه بيه. لا يا سلطان، ما طلعتش هي.
ده كان في سوء تفاهم. لا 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 ما تطلعش هي، ده واحده شبهها بالظبط. لا واحده شبهها. يسلم فمك يا باشا، لا، انا ما اعرفوش. انا اعرفك يا باشا، ما تعرفنيش. انا شفتك قبل كده يا باشا. حصل سوء تفاهم. وحياة واحده شبهها صحتك بالظبط. وحياة صحتك وعافيتك وعناك يا باشا، بس انت ما تعرفش السلطان ده ما بيرحمش. ام العيله دي مش عارفه عايزه مني ايه. بقول لك ايه يا بت، ما نصبتيش عليه، انا عارف حركاتك. بقول لك يا سلطان، انت خد دلوقتي ايه ام العتره وتوكل على الله، وانا عايز شمس في موضوع. يلا يا وليه. ايه رايك بقى في حركه الجدعانه اللي انا عملتها معاك دلوقتي؟ انا جيت. اهلا شمس الشموس. بقول لك ايه، ما تاخدنيش في دوكه، انا شايفه العياده بتنشي وما فيهاش ولا حاله. هنمسح ونخلص في ليلتك السودا دي ولا ايه يا داوود؟ هتمسح ان شاء الله. مسح من على وش بس الدنيا يا الاستاذ بعيد. صوصه بس يطلع يمسح هو السلم وحضرتك وانا وحضرتك. بقول لك ايدك دي بدل ما توحشك يا حبيبي. بلاش مع اختي، انت اخرك معانا نمسح العياده والسلم وبس. خلاص يا ساسا سيبك منه. انا غلطان اللي بجيب اشكال شحاتين زي شحاتين. بقول لك ايه داوود بزعل الانسه ليه؟ انسه ايه يا عينيا؟ انسه مين يابا؟ امال انا على كتفي ده يبقى ايه؟ ده مخك تعبان. اخلص. انت مش عارفه ده مين؟ ده مين ده يعني؟ مستر شيكو. شيكو؟ ايه الشيكو ده بيطلع اللي باين ده يعني ولا ايه؟ في ايه يا حبيبي؟ على العموم الكارت بتاعي معاك. كارت ده اعمل بيه ايه؟ اسد. اسد؟ ما ينفعش بقى بقول لك ايه، انا خدت الكارت بس اوعى تفهمني غلط. اخلص يا داوود، هنمسح السلم ولا ايه بسلطك السودا دي؟ فاضل حاله واحده وطلعت اهي. طلعت؟ لا تطلع روحك يا بعيد. طب ليه كده بس يا شموس؟ استاذ بهاء، استاذ زيكو، اصب لك كاس معايا عشان نعرف لا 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 نتكلم. لا لا لا، انا عايزك تبقى فايق دلوقتي. انا مش عايزك تشرب خالص دلوقتي. عارف اكتر حد فايق في الايام دي مين؟ مين؟ السكران. اكيد. لانه اكتر واحد بيعرف يقيم الناس كويس. انا ما بعتقدش بالكلام ده. احنا عايزين نخش في الموضوع بقى علشان خاطر ايه، نرتقي كده ونخش في الموضوع. انا مش بعت لك اللي اسمه سلطان ده ب8 اطفال؟ مش كفايه 8 اطفال ايه؟ لا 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 لا، مش كفايه 8 اطفال. وبعدين ايه المطلوب مننا؟ لا خلاص، المطلوب منك انت كده انتهى بالنسبه للاطفال، لكن في شغل جديد انا عايزك فيه للبنات. في بنت اسمها شمس، البنت دي خامه جميله جدا. مالك انت ومال شمس؟ مالك انت سالت ليه كده لما جبت سير الشمس؟ مش عشان خاطر بنت فقيره وشحاته هتعرفوا تعلموا عليها. ازاي؟ انا بنت جميله وشكلها اجنبي كده وخامه حلوه، ممكن نقدر نجيب منها حاجه. الا شمس. طب خلاص بلاش شمس خالص. احنا دلوقتي انا عايز منك 150 طفل. 150 طفل؟ هو 150 طفل ده رقم؟ ده مش رقم خالص، لان احنا هنبدا نصدر للعالميه، علشان خاطر انا هصدر لروسيا. 150 طفل اجيبهم لك منين؟ طب بعد اذنك، علشان خاطر انا معايا مواعيد كتيره جدا. يلا يا ماما بسرعة أخر على المدرسة. ما تعملش مشاكل مع حد يا علي. خفيش جربش حد صدقيني. بصي يا علي، عايزه اقول لك على حاجه. بعد وفاه والدك ما رضيتش اتجوز اي حد، ومش مهم اشقى واتعب ولا اعمل اي حاجه، بس المهم ان انا ولا ابيع برفانات حتى في الشارع، بس المهم الاقي حاجه كويسه. ماشي يا ماما. بنت يا شمس، انت واقفه كده ليه؟ هكون واقفه مستنيه مين؟ مستنيه البناين على عينه اللي اسمه صاصه. تعالي يا اختي اطلعي معايا فوق، هو لما يجي مش هيلاقيكي واقفه يعرف انك متلقحه عنده. بنت يا لولو تعالي قولي لي هنا يا بنت، هو انت الشقه اللي فوق دي انت جايبه ايجارها منين؟ يخرب بيتك ولا العفش؟ العفش يا بنت هيليف خالص، جايبه ايجاره منين يا بنت؟ واللي زي انا وانت بقى بيجيب ايجارها منين؟ يخرب عقلك يا بنت، بعيدة عن الزفته اللي اسمها ام العفه. بتضحكي قطم على وشي قطم. بتجيبي يا بنت ايجار يا بنت منين يا بنت؟ الفلوس كلها حرام في حرام يا بنت، بيقطعوا في لحمك يا طب بنت. انا عايزه افهم، لما انا هسيبني منهم عايزاني يبقى مصيري ايه؟ اشحت
ولا اسرق ولا انام في الشارع. ادي هي اختي ملمومه في حته. انت قصدك بتلقحي بالكلام عليا اشحت؟ يعني قصدك يعني تقول عليا ان انا شحاتك؟ كتر خيرك يا لولو. انا بقول لك ايه، لا انا زعلانه بقى. ولا قصدي ولا ما قصديش، ما تزعليش. لا انا عامله حته اكله ايه؟ تعالي يا محشي ايوه وفراخ والكيكه اللي بتحبيها من ايدي. يا لهوي الكيكه ده انا بموت فيها، كان نفسي فيها والله. رايحة فين يا ام علي؟ صباحنا وصباح الموت كلها على الصبح. عايزه يا ام العيادة. انت بس لو تريني دماغك معايا شوية هاكلك الشهد من ورايا. انت ما يجيش ورا منك خير ابدا. انت حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. باكلها بعرق جبيني بس ما بعملش العمل اللي انت بتعمليها دي. تعالي هنا بس قوليلي انت فهمتي ايه؟ انت فهمتي غلط. انا بقصد ان انت وانت ماشيه في الشارع لو لقيتي عيل صغير تايه من امه او واحده سايبه بيت جوزها او واحده سايبه بيت اهلها تجيبيهم لي. انت حسبي الله ونعم الوكيل فيكي انت وامثالك. كلت يا بنت يا شمس؟ كلت ايه يخرب بيتك؟ ده انا مليت التانك على اخره، ده انا مش شبعت، ده انا سكرت. تسلم ايديكي، طبيخك حرير يا حبيبتي مطرح ما يسري يمري. بنتي يا لولو، لولو هما ليه بيعايرونا؟ هو احنا ممكن يجي علينا يوم يبقى لنا بيت، يبقى لنا رجاله ونبقى ستات بيوت؟ هما ليه بيعايرونا ان احنا ولاد سفنجه ولاد سفنجه؟ احنا مالنا وما راحوا لحالهم؟ ما بيعايرونا ليه؟ وانت سبتي كل ده وما فكرتيش انا وانت لما نموت اخرتنا ايه؟ تفتكري احنا ممكن ندفن في المقابر كده زي البني ادمين؟ انا وانت لما نموت مش هندفن في المقابر عشان احنا بالنسبه لهم زباله، والزباله عمرها ما هتدفن في المقابر. صح صح يا لولو، احنا زباله. انا زباله، انا زباله. يا رب يا رب يا رب بكفاية عقاب يا رب، يا رب وحط حبك النبي يا رب، بكفاية عقاب يا رب، ويا رب رجع العيال يا رب في حضن تاني يا رب. أنا بنت ناس يا رب، وكان عندي بيت وعيال وزوج يا رب، يا رب أنا مش وش بهدلة يا رب. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل في اللي ملا وداني واللي يملا ودان عيوني. مالك يا بنت حنان؟ في ايه قاعده كده ليه؟ سيبني في حالي والنبي. شغلانه الشحاته متعبه صح؟ امال يعني عايزني اشتغل ايه؟ لا ده في شغل احسن من كده بكتير، ده انا عندي ليكي شغله حلوه قوي. يعني عايزني اشتغل ايه؟ تشتغل بايه؟ تعالي يا استاذ بهاء عنده شغل حلو لينا وهنكسب دهب وحالنا هنتغير يا بنت. بقول لك ايه، الشغل الشمال بتاعك ده انا مش شمال وما بشتغلش الشغل بتاعك ده. يا بنت انت باين عليك فقر يا بنت، انت كده حالك بقول لك هتقعدي طول عمرك تشحتي. الله لا يسيئك ان شاء الله لا يسيئك. اسمع بس كلامي، اسمعي كلامي بس. انا الشحاته اكرم لي واشرف لي، امشي بالله عليك وسيبني في حالي. يا بنت يا بنت خليك عقالي شغال دماغك كده، انت عمرك ما هيبقى معاكي فلوس ولا عندك بيت مش عايزه فلوس، مش عايزه في الملعونه والفلوس. يا بنت انت كده هتموتي وتشحتي في الشارع. في يا بنت شغال دماغك يا عبيط. مش عايزه، انا عايزه عيالي ونرجع لجوزي وحياتي تستقر. يا بنت ابعد عني يا بنت، ابعد عني، حسب الله ونعم الوكيل في اللي يملى دماغي. ابعد الله لا يسيئك. يا بنت اسمعي كلامي يا عبيط، انت بدل ما انت قاعده كده مش لاقيه تاكلي. مالك يا واد يا صاصه؟ فيك ايه يا ابني؟ ده لسه فاضل على ميعاد الغسيل يا ابني، اسبوع بحاله. يا رب يا شمس، بعمل ايه بس؟ يا رب يا رب حلها لي يا رب. في ايه يا شمس؟ في ايه؟ في ايه يا شمس؟ شمس الغلب غلب فيها لما اجي بس بالراحه كده، قولي لي في ايه طيب؟ عرفيني في ايه؟ لسه فاضل على ميعاد الغسيل بتاعه اسبوع بحاله، وانا اجيب له دلوقتي فلوس منين؟ طب خلاص اهدي. انا دلوقتي هاخدكم في العربيه معايا وهاخدكم على المستشفى وهعمل له الاسعافات اللازمه ماشي، وهعمل له العمليه ومالكيش دعوه باي حاجه وباي فلوس. عمليه يا باشا؟ ده تعرف العمليه دي تتكلف ألوفات كتير قوي. اسمعي عشان انت جدعه، انا هقف راجل معاكي وهعمل لك العمليه. هيحب العمليه؟
يا ماما هعمل لك العمليه. شمس انت بص انت ب 100 راجل، وعشان جدعنتك ديت لازم نقف جنب منك. ودينا وايمان لو عملت لنا العمليه دي نفرق ما بنقطع يا باشا. خلاص هاتوه تعالي يلا انا اتفضل. هو انت اخرس ولا ايه؟ لا تخش جوه للدكتور؟ ازاي ده دكتور امراض نفسيه. هتشرح له وتتكلم معاه ازاي؟ انا نفسيتي تعبت منك دلوقتي. صدقني مش هتدخل، مفيش دخول بعد اذنك. يا راؤول في ايه؟ يا دكتور ايه الدوشه دي؟ الاستاذ اخرس وعايز يخش لحضرتك. هو ما بقاش الا الخرس كمان. بس يا حبيبي هو بس انت عايز تحجز؟ ايه ده؟ استاذ اسماعيل؟ اسماعيل فرحات؟ اهلا وسهلا استاذ اسماعيل. انت اتجننت مش عارف ده مين؟ اسماعيل فرحات المذيع اللي كان بيذيع من زمان. الاعلامي الكبير. ده انا كنت لسه في الحضانه. كنت لسه في الحضانه؟ اقعد يا حبيبي اقعد مكانك اقعد. اتفضل يا استاذ اسماعيل اتفضل حضرتك. اتفضل يا فندم اتفضل. اسفين يا استاذ اسماعيل اتفضل حضرتك اتفضل. يا ماما دي ابله حنان. ايوه يا ابني هي مش حداد دلوقتي. لا حول ولا قوه الا بالله. تعال نشوفوها يا ابني. لا حول ولا قوه الا بالله. مالك يا حنان قاعده ليه كده؟ وانا يعني ليه مكان غير ده اقعد فيه؟ قدامك يا حبيبتي قومي اقعدي معايا، انا ارمله وقاعده لوحدي. قومي يا حبيبتي اقعدي معايا بدل سلطان ما رايحه وجايه عمال يرخم عليك. تنوري الدنيا. قومي يا حبيبتي. الله يخليك الله يبارك لك الله يسر قومي يا حنان. طب قول يا استاذ اسماعيل، احنا دلوقتي هنتفاهم مع بعض ازاي؟ اقدر افهم حضرتك ازاي؟ ايه هتعمل ايه؟ ايه الورق؟ انت اللي عايز انت تقوله كاتبه كله هنا. تمام اوكي. الله، يعني انت عايز تقول لي ان اخوك هو اللي عامل فيك كل ده؟ مش عايزك تتعامل مع الناس؟ ولو عارف انك انت خرجت هيقفل عليك ويحبسك كمان؟ ايه ده؟ معقول؟ طب بص يا استاذ اسماعيل، انا بجد لازم اساعد حضرتك لاني بجد انا اتمنى حاجه زي كده. لا ما تزعلش. اتفضل حضرتك الورق ده. اتفضل بس استهدى بس بالله. انا دلوقتي اكتب لك على روجيتا. بص يا اسماعيل، الدواء ده الاكتئاب هتمشي عليه تمام، ومكتوب لك هنا 3 مرات يوميا من اول النهارده. اما بقى الدواء التاني ده عشان خاطر حالتك تتحسن برضه هتمشي لي عليه وتجيلي ان شاء الله الاسبوع الجاي، في الاسبوع اللي جاي، وانا في انتظارك وتحت امرك في اي وقت. لا استغفر الله حبيبي. اتفضل يا استاذ. لا تحت امرك حضرتك. اتفضل اتشرفت بيك نورت. انت فاكر ان انت هتفلت مني؟ يا بنت في ايه ايه عايزه يا بنت؟ عايزه ايه؟ نزلات الكليه بتاعت الواد انت فاكر كله طري يتقي اللحم ولا ايه؟ انت عندك حاجه تثبت ان انا خدت منك كليه؟ عندك حاجه تثبت ان انا خدت منك كليه؟ بس انت اللي خدته معايا ووديته المستشفى. انت عايزه ايه يا بنت سفنجه؟ سفنجه؟ احنا اولاد سفنجه صحيح. بس اشرف منك ومن اللي خلفوك على الاقل ما بناكلش لحم الناس. طب يلا بقى توكلي على الله من هنا عشان خاطر ما تحسيش برجلك. ايدك دي بس ولا انت توحشك وحسبي الله ونعم الوكيل فيك. يلا توكلي على الله. واد يا داوود، فين يلا اللي انا قلت لك عليه؟ ما لقيتش ازاي؟ بس جبت لك حاجه جامده هتجيب معاك النهي. حاجه ايه؟ انا عايزه الاستروكس اللي انت عودتني عليه، مش هينفع اي حاجه تاني. انا مش قادره اتلم على اعصابي من الصبح. بصي ما هو هيعمل نفس احسن من اللي كان بيعمله معاك التاني، ما تقلقيش. لا انت عودتني
زودتني علينا بقالي فتره، باخده ازاي بقى هغيره يعني؟ مفيش، بس دوت احسن منه واغلى منه. ايه ده يا واد؟ ده بودر. بودر؟ حاجه كده هتخليكي في العلالي. وده انا بعملها ازاي دي؟ هتعمليها كده، هتشميها. اشمه يعني؟ هبصي هتطيرك فوق فوق. ومش هحس باللي انا حاسه من الصبح ده انا مش قادره اتلم على جدتي من ساعه ما صحيت. صدقي داوود عمره ما ضحك عليكي في حاجه خالص. ماشي طبعا انا صدقك يا داوود، انا عارفه ان انت مش هتكذب عليا. توكلي على الله. بالراحه كده. ايوه هي دي. لولو دي بقى عيادة الدكتور مهند. الله، هو انت ايه اللي جايبك هنا؟ جاي هنا بتعمل ايه؟ طب انت عند دكتور نفساني وانت اخرس ما بتتكلمش، انت في كل مكان بتجرسني، انت مسحت بكرامة الارض، انت مش عارف مركزي مرتبي ايه؟ واد يا استاذ يا خراب اعمل ايه؟ انت عمرك ما جات لك يا خراب ولا حلو يا شمس. يا شمس في ايه؟ ماله ايه اللي كرامه؟ قوم يا ابني قوم. ساسا ولا ماله الواد هيموت، هنروح في داهيه يا شمس. ولا انت ما بتنطقش ليه؟ الواد ما بينطقش، الواد ما بينطقش. هنروح في داهيه، هنروح في داهيه. ولا ساسا مين اللي سرق؟ ساسا اللي سرق كده. ساسا هسيبني الواد يا ساسا. قوم يا ساسا قوم. سيبني يا ساسا. الواد مات يا شمس. الواد مات. لا متي في داهيه. جيتي من الزباله وغرتي في الزباله. يلا ايه ده؟ في ايه؟ ايه الدوشه دي؟ وفين داوود؟ ايه ده؟ انت مين يا حضرتك؟ انت محسسني ان انا داخل وكاله من غير بواب. انت دكتور نفساني يعني بتاع مجانين. قوم يلا بينا يا عم بلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اخويا معلش والله العظيم غصب عني. الله اخويا لا اله الا الله. ما تشوف يا دكتور، شوفوا اخويا. بس اهدى شويه واحد كده. اخويا انا غلطان لك يا عادل. اخويا لا اله الا الله. شوف لي حل يا دكتور. البقاء لله يا حبيبي. بس شوف لي حل يا دكتور. هاي مستر شيكو، ايه الاخبار؟ الاحوال بتسوء اكتر من الاول يا دكتور. ازاي؟ احكي لي. مش قادر اتخلص من اللي انا فيه. خير؟ انا لو اعترفت لك ان انا مجرم هتبلغ عني. مجرم؟ طبعا لا. اولا عشان القسم، ثانيا عشان سر المهنه، ثالثا لازم احافظ على اسرار الحالات بتاعتي اللي بتجيلي. بس انا ارتكبت جرائم كتير. جرائم زي ايه يعني؟ ايه؟ قتلت؟ ايوه. قتلت ايه؟ 1؟ اكتر. 5؟ اكتر. 10؟ اكتر. 50؟ اكتر. 100؟ اكتر. 1000؟ اكتر. اهدى يا مستر شيكو. انت بتقتل فيهم مستر شيكو اللي انت مش عايز تواجهه. مش قادر.